بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا وسهلا طلاب الاعزاء، طلاب الصف الاول الاعدادي مع حل تدريبات درس الخلايا والحياه، الدرس الاول في الوحده السادسه. بيقول لي من الشكل المقابل يمثل تركيب الخليه، الشكل ده اهو يمثل تركيب الخليه، اي مما يلي يشترك في وجود خلايا الكبد. طبعا دي خلايا الكبد، دي خلايا ايه؟ حيوانيه. طب رقم اكس ده يمثل جدار الخليه، فجدار الخلية لا يوجد في الخلايا الكبد، لأن الخلايا الحيوانية لا يوجد فيها جدر الخلية. يبقى إذا دبليو ده أي عنصر فيه دبليو مش هختاره، ب مش تبعنا وألف مش تبعنا. طب هل هنا واي وزد ولا اكس وواي؟ اكس هنا يمثل الغشاء، ده فعلا خلايا الكبد فيها غشاء، وواي هنا بيمثل نواة، وخلايا الكبد فيها نواة، يبقى دي عبارة صحيحة. طب جيم واي، فين واي يا أستاذ؟ أهو يمثل نواة، طب صح. زد تمثل إيه؟ ريوسومات، ليوستات، ودي مش موجودة في خلايا إيه؟ خلايا الكبد، يبقى اختيارها هيكون لي كام؟ لده. رقم 2 بيقول لي أي مما يلي يميز الخلية في أولويات النواة عن حقيقيات النواة. هل أولويات النواة أصغر حجما؟ لا طبعا. هل هي أكبر حجما وتحتوي على عضويات كبيرة؟ تاني، هل أصغر حجما؟ هي أصغر حجما، بس هل تحتوي على عضويات كثيرة؟ لا، هي تحتوي على عضويات صغيرة. يعني لو كمل الإجابة وقال تحتوي على عضويات قليلة كنا اعتبرنا العبارة صحيحة. هل هي أكبر حجما؟ لا طبعا، هي مش كبيرة في الحجم. هل هي أكبر حجما؟ لا طبعا، هي أصغر حجما وتحتوي على عدد قليل من العضويات، يبقى اختيارها يكون رقم جيم. رقم 3 بيقول لي أي مما يلي يعبر عن فطر الخميرة. مين من دول يعبر عن فطر الخميرة؟ كائن وحيد الخلية؟ لا طبعا، إن هو أول النواة. لا طبعا، هو عديد الخلية، قصدي وحيد الخلية بس ليس أول النواة. هل هو كان عديد الخلية؟ طبعا لا. هل كان عديد الخلية؟ لا، هو كائن وحيد الخلية حقيقي النواة. تمام، اختياري هيكون لب. رقم 3 تعتبر البروتوزوا، تمام، من الكائنات ايه؟ الحية. اذكر مثالين للبروتوزوا، اقوله زي الاميبيا والبراميسيوم. تمام. ما تصنيف النواة في البروتوزوا؟ دي تعتبر حقيقيات النواة. هنا بيقول لي من الشكل المقابل ده الجميل ده كده بابا، استبدل أرقام بما يناسبها من عضيات وتراكيب خلوية. رقم دي خلية حيوانية، ودي خلية بكتيرية، ودي خلية نباتية. رقم 1، إيه الموجود في الخلية النباتية مش موجود في الخلية الحيوانية؟ أقدر أختار إيه هنا يا بابا؟ أختار بالسيدات الخضراء. طب رقم 2، هما بيشتركوا في الخلية النباتية والحيوانية؟ بيشتركوا في وجود النواة، يبقى رقم 1 أقول له البليسيدات الخضراء، ودي هنا إيه؟ نواة. طب رقم 3 موجود في الخلية الحيوانية مش موجود في الخلية إيه؟ النباتية، أقول له إيه؟ السانتروسوم. رقم 4 إيه المشترك في الخلية النباتية والحيوانية والبكتيرية؟ ممكن أقول له إيه؟ السيتوبلازم. رقم 5 يشترك في خلية البكتيريا والنبات جذر الخلية. طب رقم 6 يشترك فيهم هما الثلاثة، ده مين يا بابا؟ ده الريوسيوم أو الريوسومات. تمام. رقم 4 بيقول لي صح وغلط. الجذر أو الخلايا الجذعية خلايا متخصصة، طبعا غلط، لأن الخلايا الجذعية هي خلايا غير متخصصة. خلايا غير ايه يا ولاد؟ غير متخصصة. طب النقطة اللي بعد كده على بركة الله تعالى بيقول ايه فيها يا أستاذ؟ صنف الكائنات الحية، تمام، من حيث عدد الخلايا إلى وحيد الخلية، تمام، أم وحيد الخلية أم عديد الخلايا.
البراميسيوم ده وحيد الخلية. بكتيريا الالتهاب وحيد الخلية. السحلية عديد الخلايا. الخفاش عديد الخلية. بكتيريا اللبن الزبادي وحيد الخلية. عذرا طلابي. رقم 2 قارن بين أولويات النواة وحقيقيات النواة. أولويات النواة حجمها صغير. حجم إيه؟ صغير. هنا حجم كبير. دي بسيطة التركيب، دي معقدة التركيب. تمام؟ دي تحتوي على قليل من العضيات، دي تحتوي على عديد من العضيات. دي زي خلايا البكتيريا، دي زي مثلا ايه؟ عفن الخبز، البكتيريا، زي الاميبيا، البراميسيوم. طب ما الذي يميز الخلايا الجذعية؟ يميزها انها تجدد نفسها، لها القدرة على تجديد نفسها من الانقسامات. تمام؟ وتكوين خلايا جديدة. 2 لها القدرة على التحول، هي غير متخصصة ولكن لها القدرة على التخصص والتحول. تمام يا ولاد؟ النقطة اللي بعد كده على بركة الله تعالى بيقول لي اكتب ما تدل عليه العبارات الآتية. مجموعة من الخلايا المتماثلة، خلية مع خلية، دي يمثل النسيج. مجموعة من الأعضاء المختلفة، ده العضو. مجموعة من الأجهزة، جسم الكائن الحي. لأن الجسم بيتكون من أجهزة، والأجهزة من أعضاء، يبقى دي مجموعة أعضاء، دي أجهزة يا ولاد، دي الأجهزة. عذرا. طب وحدة البناء والوظيفة. وحدة البناء والوظيفة دي الخلية. سل. كائنات مجهرية يتكون كل منها من خلية واحدة. تمام؟ غير متخصصة، دي كائنات وحيدة الخلايا. كائنات حية يتكون جسمها من خلايا متميزة، دي كائنات عديدة الخلايا. 7 بيقول لي يا بابا ترتيب الكائنات الحية في مجموعات حسب أوجه التشابه والاختلاف، دي علم التصنيف. 8 كائنات حية بسيطة التركيب. تمام؟ مادتها الوراثية غير محاطة بغشاء نووي، دي اسمها أولويات النواة. 9 كائنات حية معقدة التركيب ومادتها الوراثية محاطة بغشاء، دي حقيقيات النواة. كائن حي وحيد الخلية من أولويات النواة، دي البكتيريا وما فيش غيرها. فطر وحيد الخلية من حقيقيات النواة، دي فطر الخميرة. عضي خلوي يميز الخلية الحيوانية عن الخلية النباتية، دي السنتروسوم. خلايا غير متميزة لها القدرة والتحول والتميز، دي الخلايا الجذعية. خلايا غير متميزة لها القدرة على تجديد نفسها، برضك دي الخلايا الجذعية. نلتقي مع حل بقية الدرس، ولكن لا تنسونا الاشتراك في القناة.